شاطر حسن فتح عينيه وقرا في كتاب الحواري والقرا، والمهرة طارت بالشاطر حسن. شاطر حسن فرحان بتعبه ما يخلصش من عجبه، مروع على قلبه ب1000 جناح، والجو بيشعل العرق وسلاح، حديد في حديد. قال يا مهرة شطينا لبعيد. قالت لبعيد وشطينا في كور الحدادين وحطينا، لو تفهم قصدي تقول علينا موطينا. بين السندان والوتد شاطر حسن زي اللي من جديد اتولد. قالت المهرة تليق طاقية الحداد على راسك. شاطر حسن لبس طاقية الحداد على جلابية الصياد وتوكل بقوة حدادين وصبر الصيادين. شاطر حسن متطبع فوق المهرة ومتربع، والدم في خده بينبع، والدنيا تهون على مين؟ غير الفقراء والمساكين. المهرة قالت ندهلي صاحبي الخاتم، ندهلي صاحب الخاتم، قبل ما فرقك يا شاطر حسن ادي شعرتين من خصلتي، ما تعينهمش من على بزك الشمال، وكل ما تعوزني ادعكهم بين صوابعك تلاقيني قدامك. ايه مسكين يا ناس اللي يقضي الليل وحداني. الفجر شقشق وفرحت العصافير، وجناين قصر الملك رايح على جنينته، عطر في جسم على السلالم. قال اصحى يا نايم، اصحى يا مسكين، باين عليك الغربة والبهدلة، قرب ساعدني في ري الورد يا ولدي، واللقمة اللي فيها بر تكفي 2. راح معاه الشاطر حسن، دخلوا الجنينة، دلوا على العش اللي هينام فيه، وقال له روح بقى يا ابني لف في الجنينة واتفرج عليها بس ما تغيرش. شاطر حسن مشي في الجنينة يتفرج لحد ما وصل تحت قصر الملك. سمع ورا ظهره ضحكة زي سلاسل الفضة، ولما بص وراه شفته انجرحت من العضة ورف قلبه كما بيرف جفن العين. أترى إن بنت الملك الأميرة ست الحسن بتلعب ويا دادتها، والعين صابتها ولا قدرت تحوش العين، ولا قدرت تحوش العين. والحب أعمى ما يعرفش أمير وغفير، ويا أسعد الأيام اللي انقضت بسلام في حضن الورد، لو كان يدوم السلام. فات شهر شهرين، حط الدين على القصر. الملكة بتموت يا أهل الغوط والعصر، والحكماء قالوا شفاها من لبن لبوة. مين اللي يغلب ومين اللي يغلب ويحلب لبوة في عرينها؟ الملك بينوع على الملكة، وست الحسن بتنوح على أمها، وزعق المنادي وقال عايزين جدع صبوة يحلب لبوة في عرينها، وأميرة القصر تبقى عروسته ويزنها. اتلمت الخيالة. معلش اعذرونا عشان الصوت، العينين مش شايفة قوي. اتلمت الخيالة والشبعان، وقفوا بخيولهم قصاد القصر في الميدان مستنظرين الإشارة وتبدأ الرحلة، وكل فارس يمني نفسه بالفوز، ويا بخت من فاز وحاز قلب ست الحسن. قال الشاطر حسن هاخد الحمارة العرجة يا عمي واجيب اللبن. قال له لبن ايه يا حسن، انت اتجننت يا جنايني؟ قال ما حد غيري اللي هيجيب لبن اللبوة، بس ادعيلي يا عمي. قال بالسلامة يا حسن. شاطر حسن ركب على الحمارة لحد ما لف الشجر والدرع، نزل ودعك الشعرتين إلا وفردوس قباله تمطله الشفتين في غمضة عين. حسن الجنايني، حسن شاطر، حسن خيال، طاير يجيب لبن اللبوة. منين يا ولاد؟ ودي كانت نهاية الحلقة الأولى. وادي الأسود كان في سابع مملكة. كنا بنسأله بقى نقول له مين يا فؤاد؟ فيقول وادي الأسود كان في سابع مملكة، بينه وبين العمار 7 صحاري، ومصوراه الجبال من كل جانب زي الحرس السياح. إن بني آدم لاح على مدد الشوف يسمروا الخوف ويسقط قلبه بين رجليه. ولا شاطر من الشطار، ولا بطل من الأبطال، ولا صاحب شهامة من الشطار قطع من الغبرة على الوادي
إلا وشاءت الغزلان على بعد 2000 ميل، حين الأسد زمجر وحين طقطقت الخوذة والدرع واتعجن الزرد بين المخالب زي القش المبلول. روس الجبال قالت جوي أحر من الصيف وأبرد من الشتاء، رملي زي الشوك وحجرتي زي النار، يا ما بلعت بطني من الخيول المطهمة، البيض والزرق والبنية والبل، ومن عليهم صفوة الخيالة وصناديد الأمم. وانت يا مهرة غطيس عليكي ميت ولا عريس؟ قالت على قرط هلال الفراديس وعلى ظهر الجنينية وصيادين البحر والحدادين اسمهم شاطر حسن. ولا حد شاف وادي الأسود، ولا حد شاف وادي الأسود، ولا حد شاف الشاطر حسن على مهرته بعد ما شقوا الفوارس صفين وعدوا ال7 منالك من ال7 ابواب، زلقوا من الغبرة زي السهم لما يرن، والأرض بالإنس همدت والسماء بالجن، ولا عين تفتح إلا عين الشمس، ولا صوت إلا دعاء الآن يا ريتنا كنا لسه في امبارح. المهرة ما درتش بالهلع، المهرة زهزهت بالشاطر حسن أبو علي، شالت الجبال وحطتها، ضلت على الوادي، هبطت زي السيل، عرف ولم اتخرت مغاور الأسود، وعرفت المهرة هاجت زي بحر الليل. شاطر حسن قال السيف اللي في ايدي ما يحبش الدم، انازل اشد من فيكم ملك او وزير ببطن ايدي، ان فرسني فرسني وان فرسته تحق عليكم كلمتي. اتنحنح ملك الغابة، ما تعرفش كشر ولا تاوب ولا ضحك، قال ما بين الغربة والتربة إلا فجر بني آدم، الشرط مقبول وتعالى بالسيف لو حبيت يا شاطر. كل الأسود خدوا جانب والمهرة خدت جانب. قال صنعتك إيه يا شاطر؟ قال بس يا ورد الجنايم وأسرع سباع الفلق. فز الأسد طوله طول الشاطر حسن مرتين، لكن الحيلة صناعة بني آدم. في غمضة عين كان الشاطر حسن قاسي المسافة والعوائد، وبخطوة لا زادت عقلة ولا نقصت اتفادى فزة الأسد، هيفت راح كل جسمه طايش في الهواء. قال له ما كانش الهوى على بال، لو تقدر على النسمة جرحها يا ابو الاشبال. اتملخت عضلات الاسد من نطرتها على الفاضي، ما لحقش يسمع ولا يتلفت وراه. شاطر حسن كان مخاور رقبته بالدراعين، الاسد يتلوى وشاطر حسن على انفاسه. كل الاسود حمحمت من الغيظ، فردوس ما حبتش تفرح قبل ما يفتح لها قلب. شاطر حسن اللي اصلب من عروق الصخر كان امرا من عود الخرزان. الاسد يقب لفوق يقب معاه، يغطس لتحت يغطس معاه، يتحايل يتمايل يمين شمال يشيل يحط معاه. فضل يعافر بالساعات لا قدر ينطر الشاطر حسن ولا يتخلص من قبضته. لما اتخنق من القهر راح زعق الحمد لله ده احنا هنا في امان يا ولاد. الجبال اتقلقلت والمهرة فردوس جفلت من تحت جلدها، لكن ما لحقتش تخاف على الشاطر حسن. كان الاسد ريح وسلم. نريح احنا كمان يا ولاد، ولا نقول زي الشاطر حسن ما قال الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انا الشاطر حسن يا ولاد نزلت وادي الاسود وبهمتي يا ولاد، صبحت ملوك الغابات زي النبات يا ولاد. اسقي النبات يا جنيني. موالي اخضر وقلبي دقته خضرة ومهرتي من سواد الليل وانا فارس، هلالها زي الهلالي في تونس الخضرة، وحافرها ناعم على بساط العجب فارس. انا اللي كفي تكفي وصنعتي حضرة، وانا بالعمل والكلام حرب وسلام وفارس. كريت على المهرة عديت الممالك 7 كما سهم رامي ومرامي في عرين السبع. لما انملكت وعفيته رق منه الطبع، قال حكمتك يا جنيني. انا قلت رضعة لبن من بز بكرية مربوطة بحبال مع الاشبال بكرية،
واللي قطعها الضنا شابت وبكرية. يا أمهات الأسود بالحسن أقلبكم، إن قص ضفري كمن قصت مخالبكم. أنا اللي تلقوني وقت الحرب غالبكم، تلقوني وقت السلام زي الربيع والداني. الأولى أنا من عز اللبن راضع، التانية عبيت حفاني وبالشفا راجع، التالتة فتنا البيبان بنعدي في السابع. يا أهل الهوى لولا ست الحسن ما طاوع، قلبي الأصابع ولا عمري طوعت خيال، ولا كنت خيال ولا شاطر حسن يا ولاد. شاطر حسن لما وصل عند الشجرة اللي رابط فيها الحمارة، نزل من على مغرته وبسها من الهلال الأبيض وطبطب على خدها وقال لها وهو بيبص في عينيها: مع السلامة يا فردوس. قالت المهرة: تسلم لفردوس يا شاطر حسن. وبص ملقاهاش قدامه.